Bonjour mes élèves. Alors, غادي نكملوا. سمحوا لي تعطلت عليكم شي شويه، ما كملتلكمش هاد لا سيونس هادي نظرا لظروف تقنيه خارجه على الاراده ديالي، مي دوت فاسون وعدتكم نكمل، غادي نكمل. Alors toujours on a Antigone page 13 à page 20. بديتكم هاد النموذج هذا باش غادي تمشيو عليه وغادي نكملوه ان شاء الله. هاد المره غادي نمشيو شي شويه بسرعه. سالينا من ديك كبيره اللي فيها دو كيستيون اللي فيها جوج ديال النقيطات. دابا غادي ندوزو لكرون بي اللي فيها لاناليز دو تكست، لاناليز ولا لا كومبريونسيون. كتكون اسئله حول لو تكست، ماشي بالضروره كتكون الاجوبه كاينه في لو تكست، وهذيك اللي كتكون في لو تكست انا كنحاول ندوز عليها لان كتكون ساهله تقدروا تخرجوها. غادي نعطيكم دي كيستيون اللي تخدموا فيها شي شويه ديال الذكاء ويكون فيها شويه ديال المعرفه. باغ اكزومبل كيستيون نيميرو 1، احتمال كبير كيحطوا سؤال relever un anachronisme dans la première réplique d'Antigone. دابا في هاد لاباج 13 تاع لاباج 20 كتيب قدامكم دائما يقول لك relever un anachronisme، خذوا لنا واحد الاناكرونيزم من لا بروميير ريبليك ديال أنتيغون. اشنو هو اناكرونيزم؟ خصكم تا الا ما فهمناش شنو هو اناكرونيزم ما غنعرفوش نجبدوا ديك الكلمه اللي طالبين منا، الكلمه او اكسبرسيون، ان مو او اون اكسبرسيون. اناكرونيزم هي واحد الكلمه كيخدمها الكاتب جون انوي. هو كتب أنتيغون 1944 داكور في القرن العشرين لو 20 سيكل. يخدم لنا شي كلمه ما كانش في العهد الاغريقي، باسكو أنتيغون تكتبات في لاج كريك و ليبوك كريك قبل الميلاد. هو غيكتبها في القرن العشرين، اذا غيخدم لنا واحد الكلمه ما كانش موجوده في ديك الوقيته. هذيك الكلمه اللي ما موجوده في ديك الوقيته وكاينه دابا هي اللي كنسميوها اناكرونيزم. باغ اكزومبل صور معايا دابا نخدم كلمه ديال تيليفزيون. حنا دابا كنعرفو التلفزيون، ولكن هذه 4000 عام واش كانت التلفزيون؟ ما كانش. اذا هاد كلمه تلفزيون اللي خدمتها انا في العهد الاغريقي غتكون سميتها اناكرونيزم. الوغ relever un anachronisme de la première réplique d'Antigone. La réponse ها الجواب غتلقاو une carte postale. une carte postale راه أنتيغون خدمات هاد الكلمه هادي. رجعوا لهنا لهاد لي باج غتلقاو هاد هو اون كارت بوستال. هاد الكارت بوستال هي سي الاناكرونيزم، حيت في العهد الاغريقي ما كانش شي حاجه سميتها اون كارت بوستال، علاش سميتها اناكرونيزم. دونك ها لا ريبونس عندكم. دابا غندير فيديو خاص غنخرج لكم لي زاناكرونيزم كاملين اللي كاينين في أنتيغون كلها بلي باج، خاصة بالنسبة لأولى باك إن شاء الله اللي عطلعو الأولى باك اللي غيقراو العام كامل. ودابا كنديبانيو الامتحان اللي جاي بعدا. 2. Quel est le rang social des personnages؟ شنو هو المكانة الاجتماعية للشخصيات؟ لو ران سوسيال، لو ران. Quel est le rang social des personnages؟ شكون هما لي بيرسوناج اللي عندنا في هاد لو باساج؟ عندنا جوج، عندنا أنتيغون إي لا نوريس. ألوغ لا ريبونس يعني شنو كدير أنتيغون؟ اش كدير لا نوريس؟ أنتيغون إيت اون برانسيس. هادي المكانة الاجتماعية ديالها. أنتيغون إيت اون برانسيس، هي أميرة. لا نوريس إيت اون دوميستيك، هي خدامة. نقولو إيت اون دوميستيك ولا سيت اون سيرفونت. أنا خديت لكم دوميستيك، عقلوا عليها مزيان. أنتيغون est une princesse, la nourrice est une domestique. Point. هاكا الجواب ما تزيدوش عليه. 3. À quelle heure la nourrice est-elle allée à la chambre d'Antigone؟ هذا كيكون فوقاش خرجت لا نوريس، فوقاش مشات لا نوريس لا شامبر ديال أنتيغون، البيت ديال أنتيغون، باش دخلت عنده ما لقاتهاش في الفراش، لقاتها خرجت. الجواب بسيط. ريبونس à 4h du matin، في 4 ديال الصباح. وفعلا تما فين كانت خرجت أنتيغون لو جاردان باش تدفن
لو كادافر ديال بولينيس. بحال هاد لا كيسيون كتكون شويه ساهله ا 4 ولا هي ثلاثه د لي طون اللي كاينين في لو غامون. دابا نحط لكم السؤال اليوم. كاين 4 دو ماتان، كاين ميدي، كاين 5 دو سوار. هادوما اللي كاينين بثلاثه. اوكي. الوغ لا normalement la trajectoire des questions c'est un point et je passe. Je vais effacer. Et je passe tout de suite à question 4. نزيدكم واحد لا كيسيون 4. ما تسديوش على هاد الارقام ها، حيت خصني نحط لكم اكثر من 10 ديال لي كيسيون اي ابخي نتوما وزهركم في لي كيسيون. الوغ regardez bien. On a là c'est un beau jardin. C'est un beau jardin qui ne pense pas encore aux hommes, qui ne pense pas encore aux hommes, qui ne pense pas encore aux hommes. Et il n'y avait que moi, dans toute la campagne, à penser que c'était le matin, à penser que c'était le matin. Alors, la question est la suivante. Quelle est la question? هذيك كاينه في أنتيغون مكتوبه هكا. C'est un beau jardin qui ne pense pas encore aux hommes. وكاين عندنا et il n'y avait que moi dans toute la campagne à penser que c'était le matin. احطوها كاع حط لكم لا كيسيون. شنو لا كيسيون؟ Quel sentiment psychologique? Quel sentiment psychologique quel sentiment psychologique voulu et choisi alors par Antigone vient confirmer la présentation faite par le prologue, Voilà. شوفوا معايا هاد السؤال مزيان. شوف قداش شحال الكتابه وانتم غتشوفوا لا ريبونس شنو فيها.
C'est un beau jardin qui ne pense pas encore aux hommes. Et il n'y avait que moi dans toute la campagne à penser que c'était le matin. Le passage ou la question, quel sentiment psychologique voulu et choisi par Antigone vient de confirmer la présentation faite par le prologue. شنو بغاونا نجاوبوه؟ حطوا لنا هذه قالوا لنا شنو هي لو سونتيمون بسيكولوجيك، يعني الشعور النفسي اللي تختار من طرف أنتيغون اللي كيأكد لا بريزونطاسيون، التقديم اللي داروا لو برولوج. اش كيوقع لكم دابا هنا؟ ما فاهمين السؤال. انا عارف بان المشكل فين كاين، ما فاهمين السؤال. سيروا لهنا كل سونتيمون باش تعيقوا به، كل سونتيمون بسيكولوجي، هذا هو اللي كيهمنا. شنو هو الشعور النفسي ديال أنتيغون اللي عبر عليه لو برولوج. شوف معايا الجواب شنو هو، لأن باش كنقول سي طابو جاردان كي نو بونس با أونكور aux hommes، il n'y avait que moi. Il n'y avait que moi, ما كاين غير أنا dans toute la campagne à penser que seul. كيعطينا الجواب بسيط وسهل. هذا السونتيمون بسيكولوجيك كنعطيوه في كلمة وحدة، هاهي لا ريبونس. هادشي كله ملي كنجي نجاوبو كنعطيو كلمة وحدة، هاهي لا سوليتيود، هاهي لا سوليتيود. بعد خطرات كيدوخوكم مع هذا الاسطوانة هذا ها الجواب لا سوليتيود. علاش؟ il n'y avait que moi بوحدي. إذا لا سوليتيود ما كانش لا سوليتيود، ما تلفات ليك ممكن دير تجاوب هكا سول، ما ديرهمش بجوج حدا فيهم. هاي سول مشات ليك سول، حنا كنعرفو بأنه أنتيغون غونفيرمي منطوية على راسها، ممكن دير غونفيرمي. هاي أنتيغون غونفيرمي منطوية على راسها. ألوغ بركة ثلاثة لا سوليتيود سول غونفيرمي، اختاروا فيهم وحدة. هذا هو الجواب على هاد لا كيستيون. باش ملي طرحوا لكم شي سؤال طوال هكا كتبقاو دايخين نتوما شنو بغاو شنو الجواب إلى آخره. سير لهنا كاين سونتيمون بسيكولوجي، اش من شعور كتشعر به أنتيغون؟ هاهو كو موا سول لا سوليتيود، تعطيهم لا سوليتيود ولا سول صافي. تا غونفيرمي بلاش سول ولا لا solitude. C'est correct, un point. Ok, je vais effacer. باش ما نطولش، انا ما كنبغيش ندير فيديو اسطوال. Je vais passer automatiquement aux vidéos suivantes pour continuer. Et merci.